Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawadika. Welcome back to Arabic lesson with teacher Aziza. Boom. أين الآن؟ الآن أنا في مكتبة. مكتبة يعني library. لماذا؟ لأن اليوم سنتعلم عن الأماكن العامة. المكان الأول يعني مدرسة. مدرسة. مدرسة يعني school. school. ماذا؟ مدرسة. ثم الثاني يعني مستشفى. مستشفى. مستشفى بمعنى hospital. hospital. المكان الثالث يعني سوق. سوق. ما معنى سوق؟ سوق يعني market. market. سوق market. ثم المكان الرابع يعني صيدلية. صيدلية. What is that? صيدلية. صيدلية يعني pharmacy. pharmacy. المكان الخامس يعني مسجد. مسجد. ما معنى مسجد؟ مسجد يعني المكان يصلي جماعة. مسجد in English mosque. mosque. المكان السادس يعني دكان. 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 دكان يعني store atau shop. Mall, shop, store, kedai. دكان. المكان السادس يعني محطة القطار. محطة القطار يعني المكان للقطار. المكان للقطار. المكان الثامن يعني محطة السيارات. محطة السيارات يعني bus station. bus station. محطة القطار train station. محطة السيارات bus station. فهمتم؟ ثم المكان للطعام للأكل. ماذا؟ مطعم. مطعم. مطعم يعني المكان للطعام أو المكان للأكل. or canteen or restaurant. اوكي. ثم المكان لشرب القهوة. ماذا؟ مقهى. مقهى. مرة ثالثة مقهى. مقهى يعني كافيه. كافيه مقهى. هذا المكان اسمها مكتبة. مكتبة يعني library. مكتبة library. وأخيرا ملعب. ملعب. من أولا مدرسة. مدرسة. ثانيا مستشفى. مستشفى. ثالثا سوق. سوق. رابعا صيدلية.
صيدلية. خامسا مسجد. مسجد. سادسا دكان. دكان. سابعا محطة القطار. محطة القطار. ثامنا محطة السيارات. محطة السيارات. تاسعا مطعم. مطعم. عاشرا مقهى. مقهى. 11 مكتبة. مكتبة. وأخيرا ملعب. ملعب. فهمتم؟ فهمتم؟ ما شاء الله.